السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. حقق نادي النصر السعودي انتصاراً هاماً على الطائي بنتيجة 5-1 ضمن منافسات دوري روشن لكرة القدم. وتحدث لويس كاسترو مدرب نادي النصر السعودي خلال المؤتمر الصحفي الذي تبع المواجهة. وقال كاسترو: مباراة تحكمنا بها بالكامل والنتيجة كانت مستحقة، وخلقنا 22 فرصة في المباراة توجت بتسجيل الفريق 5 أهداف. ورد كاسترو ضاحكاً عما إذا كان قد أثر أحمد الغندي بشكل إيجابي على الانتصار. كانت مباراة جيدة من الأستاذ أحمد الغندي، لقد سجل 3 أهداف. ويكمل: لدي 51 سنة في عالم كرة القدم، ولم أرى طوال مسيرة لاعب لا يخطئ، والإنسان هذه طبيعته يخطئ، لذا لاعب كرة القدم يخطئون، وأيضا الصحفيين يخطئون. ويستمر: أصليهم حتى لو أخطأ فقد صنع هدف في مباراة اليوم.